السلام عليكم. فيديو قوة من عند الشيخ بوسماحة يحذر فيه الجزائريين من خطر المخدرات والمؤثرات العقلية. لازم نسمعوه كاع. احنا هنا في الجزائر ما قدروناش من الجانب الاقتصادي، من الجانب السياسي، من الجانب المخابراتي. عندنا جيش ما شاء الله، عندنا مخابرات ما شاء الله. دروك راه عند هاد الفروخه، هذا الكيان الازرق وهذا اللقطاء نتاوعه عندهم نظره مستقبليه، يعني راهم يحوسوا يضربوا في الشباب نتاعنا. كي نقول لك في الشباب، جماعة المقص، ما تنرفا مني ما والو. انت لربما راه عندك زوج فلاتشات ولا راه عندك باطا ولا تقول بالك انا نهضروا عليك. انت بروحك ضحيه، انت هو اللي راك تغطي على هادو الناس. راها تحكي بال10,000 مليار، يعني جماعة المقص والكيتار. غير ما تحملكش الفرفره هنا، انت بروحك ضحيه. الناس راها دايرة بك الدراهم وانت راك مغطي على هاد المجرمين وهاد البارونات الكبار. انت بروحك غير راك رايح في الدار زعما الا. يعني هذه حرب مخدرات على الجزائر كما قال الأخ، وكما قدروش الجزائر من خلال الإرهاب أو أمور أخرى، يعني يحاولوا باش يدمروا الشباب الجزائري عن طريق المخدرات. كيتار وعندك مقص وراك راك عادك كما نقولوا في طور النمو. اسمع خويا، والله يهدينا ويهديك. هذا الشيء نقول خويا، انت بالك لو كان طيح ما عندكش تا l'avocat، بالك امك تبقى تسلف باش دير لك avocat، بالك امك تولي تكردي وتولي تطلب مسكينه باش تجيب لك الباني. لو كان يشدوك ما عندكش تا باش دير avocat. مانيش عارف، الناس راه تحكي بالالف مليار، 1000 مليار. هذه يعني داخله في السياسه، هذه داخله في السياسه. خاطي انت يا داك التعقان تاعك تاع الاحياء وهاد الامور، انت راك تغطي على هاد الناس هادو. طاش هي 1000 مليار؟ هذه عندها لقطة من الجانب السياسي. هذه هي الحروب اللي راهم يحكيو لك عليها. رانا في سنة 2026، الحروب السيبرانيه، الحروب نتاع الحروب هذه اللي راك تشوف فيها، الحروب الاعلاميه، وزيد يزيد لك هذه الحروب هذه يرهجك. ما يحتاجش انه كي يقولوا لك راك مستهدف ولا تسمع مسؤول يقول لك رانا نخوضوا في حرب، انت تبقى تفتش على الصواريخ، صاروخ راه في جيبك. الحرب اللي راهم يتكلموا لك عليها الناس اللي راهم يحوسوا يوعيوك ولا الاعلام. نعم، هي حروب الجيل الرابع، يعني بدون حرب التقليدية اللي نعرفوها كاع. الآن يعني هاجموا المرأة الجزائرية من خلال يعني إسقاط الأخلاق والحياء، والشباب الجزائري من خلال المخدرات، المؤثرات العقلية. ولا مسؤول، ما تقولش راهم يستغبيو فيك، ما تقولش راهم يستغبيو فيك ولا تبقى تفتش على الصاروخ. وين راه الصاروخ؟ راه في جيبك. راك حاسب الحروب نتايا غير بالسلاح.